إليك 4 طرق تظهر بها القطط حبها لك. أولاً، الخدش برأسها. عندما تفرك رأسها بك، فهي تثق بك وتعتبرك جزءاً من عالمها. ثانياً، مواء خاص. المواء الناعم هو طريقتها لتخبرك أنها تحبك وتريد قربك. ثالثاً، إحضار الهدايا. جلب الأشياء مثل الألعاب أو الحشرات هو تعبير عن التقدير. وأخيراً، النوم بجانبك. النوم قربك يعني شعورها بالأمان معك.